السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبأحسن الأحوال يا رب. معكم مطبخ أم ياقوت. إلا كنتوا أول مرة كتشوفوا القناة فمرحبا أو ألف مرحبا، وما تنساوش تشتركوا في القناة. إلا كنتوا جداد غادي نشارك معكم دجاجة معمرة بالشعرية الصينية ومرافقة بخضر هكا صوتي، كتجي لذيذة غاية في الروعة والمذاق. تابعوا معايا الفيديو للأخير، ما تمشيو فين. اذا على بركه الله، عندي هنا في المقادير ديال هاد الدجاجه هادي. عندي هنايا الدجاجه مغسوله مزيان بالماء والملح وبالحامض. ضروري من الدجاج تغسلوه مزيان مزيان، لان المرحله ديال الغسيل مهمه جدا باش يجينا الدجاج ديالنا لذيذ وما يجيناش مزفر. وعندي في التوابل عندي معلقه صغيره ديال السمن، وعندي معلقه صغيره د الملح على حسب الذوق. عندي هنا الملحه كتبان لكم هنا فازكه، راه غير داك الماء ديال الحامض اولا ديال المصير. عندي معلقه صغيره اولا 5 دروس ديال الثومه محكوكين، وعندي نصف حامضه، نصف اللب ديالها مقطع، وعندي معلقه صغيره ديال الابزار، ومعلقه صغيره ديال التحميره، معلقه صغيره عامره ديال سكينجبير اولا الزنجبيل، معلقه صغيره عامره ديال الخرقوم اولا الكركم، وعندي راس معلقه ديال الكمون، فقط غير راس معلقه، ومعلقه صغيره ديال مطيشه الحك اولا طماطم مصبره، معلقه كبيره ديال لاموطارد اختياري، وعندي هنايا الربيع تقريبا دوك 2 معالق كبار ديال ما بين قزبر ومعدنوس، وعندي هنايا واحد الضويمه ديال الزعفران، وعندي شعيرات ديال الزعفران الحر. اللي عندكم ديروه، اللي متوفر عندكم. وتقدروا ديروا اللي بغى الدجاج يجي هكا صفر تقدروا ديروا الملون الغذائي، انا ما درتوش. يعني الا كان هاد الدجاج هذا دايرينو للعراضه اولا عندكم الضياف، ضروري ما ديروا داك الملون باش كيجيكم الدجاج اللون ديالو زوين. هادو هما المكونات اللي غندير للدجاجه. غادي نزيد واحد شويه ديال زيت المائده، وغادي نخلط هاد التوابل هادو كاملين مع بعضياتهم، وغادي نشرمل بهم الدجاجه كيف ما غتشوفوا. وتقدروا ديروا حتى العصير ديال الحامض اللي بغات تفادى يعني الزيت ما ديروش، تقدر دير عصير الحامض. انا كل مره وكيفاش كندير ليها. وهاد الخلطه صراحه كتجي لذيذه لذيذه بزاف، غير جربوها واعتمدوها. صافي كنخلط هاد المكونات كاملين مع بعضياتهم حتى كي يندمجوا مع بعضياتهم، وكنشرمل الدجاجه ديالتي مزيان مزيان. ضروري ما تشرملوها مزيان. ومثلا الا كنتو بغيتو هاد الدجاج هذا للغدا تقدروا ديروه في الليل. من الاحسن ديروها في الليل وخليوها تشرب مزيان هاد الشرموله هذه باش كتجيكم هكا لذيذه وكتجي فتيه. وضروري الدجاج يكون يعني بايت في الفريغو من الاحسن باش داك الصدر ديالو كيجينا فتي، ما كيجيناش قاصح. صافي كما كتشوفوا كنشرملها مزيان من الداخل ما بين داك الجلده واللحيمات، وما بين الفخاض وما بين الجنيوحات ديالها. يعني ضروري ما تشرملوها مزيان من الداخل باش كتشرب لينا مزيان كيف ما كتشوفوا معايا. يعني الفيديو راه شارح نفسه. صافي من بعد كنتكا هكا بالموس اولا بالسكين، كنغرق واحد 2 فتحات في الصدر ديالها باش كتدخل ديك العطريه كامله بهذا الشكل هذا. صافي غادي نخليها جانبا وندوز باش نحضروا الحشوه. عندي هنايا الشعريه الصينيه درت ليها الماء سخون وقطعتها بالمقص. من بعد ما تقطرات عندي شويه د الربيع وشويه د المصير وشويه ديال الثومه محكوكه. عندي دوك القناصي ديال الدجاجه سلقتهم حتى هما شويه د الملحه وشويه ورقه موسى وشويه د الحامض باش كتحيد منهم ديك الزفوره. وعندي شويه د الهريسه وعندي الزيتون خضر مقطع هكا دواور اولا دوائر. صافي كنخلط هادشي مع بعضياتو وكندير شويه د الملحه. وما تبقى من ديك الشرموله ديال الدجاجه اللي شاطت ليا، داكشي اللي تبقى ما كنضيعوش كنضيفوا لهاد الشعريه الصينيه. في حاله ما تبقاتش لنا من هاد الشرموله هادي، فراه كنضيفوا شويه ديال العطريه، يعني شويه شويه من الحاجه. يعني ديك العطريه اللي درنا في الدجاج كنديروا يعني تقريبا راس معلقه من كل حاجه. صافي كنبداو نعمروا الدجاجه ديالتنا كيف ما كتشوفوا. كنحاولوا ما نعمروهاش يعني مزيان باش ما ترتقش لينا في منين نكونوا كنبخروا فيها. وكناخذ واحد القطيب هكا وكنتكو الدجاجه ديالتنا باش كتدخل هذيك الشرموله وكتجينا لذيذه. صافي وهذوك الرجيلات راه كنحاول ندير لهم هكا شي خيط. انا ما كنديرش ليها الخيط كامله لان غير غادي نفوروها، ماشي غادي نطيبوها في المرقه او شي حاجه.
التفور كتبقى يعني قابطة في راسها، ما كتخافوش منها. صافي هنا خليتها ليلة كاملة حتى الغد ليه، عاد يعني طيبتها، يعني احتفظت بها هي وديك الشعريه الصينيه ودرت ليها كاس سلوفان وخليتها في الثلاجه. صافي هنا من بعد ما تشربات مزيان ديك العطريه ديالتها، وكنجيب هاد ورق الطبخ وكندير فيه هاد الدجاجه هادي وكنديرو في الكسكاس. من الاحسن نديرو ورق الطبخ باش ملي كتكون كتبخر ديك العطريه اللي دايره للدجاجه ما تهبطش لينا في يعني في الطنجره لتحت، كتبقى في هاد الورق هذا، وكتبقى ديك المريقه يعني محاصره في ديك الدجاجه، وكيجينا داك الصدر ديالها فتي وما كيجيناش ناشف بداك البخار، يعني كيبقى داك المرق كطيب داك المرق ديالها وكيجي داك الصدر ديالها فتي. هنا كيف ما كتشوفوا راه درت ديك الشعريه في بابي كويسه ودرت ليها بابي الومنيوم حتى هي غادي نبخرها من بعد، لان داك الكسكاس عندي صغير ما كفاتنيش باش ندير الدجاجه والشعريه في نفس الوقت. هنا الماء الدجاجه من بعد ما طابت شوفوا معايا المرق اللي قلت لكم، تبارك الله تلقات المريقه ديالتها، وكتبقى يعني ديك العطريه كتبقى الدجاجه لذيذه وما كتهبطش ديك المرقه لتحت. صافي هنا من بعد ما طابت الدجاجه كنحيدها وغادي ندير هاد الشعريه الصينيه هذه وغادي نجنبها شويه وغادي ندير الخضره. غادي عندي هنايا خيزو او الجزر دوائر على حسب يعني الكميه نتوما اللي بغيتو، تقريبا درت دوك 4 الخيزويات. غادي نخليهم يتبخروا شويه وغادي نزيد عليه هاد الكورجيت اولا القرعه الخضراء على هاد الشكل هذا. نتوما قطعوا على الشكل اللي كتبغيو، انا درته هنا على شكل طولي، كنديرو من فوق خيزو مع دغيا كطيب، ودرت حتى بطاطا تسلق جانبا حيت ما كفانيش داك الكسكاس، درت بطاطا تسلق، وعندي اللوبيا حتى هي مسلوقه ديجا، وعندي حتى الباربه في الثلاجه حتى هي مسلوقه، يعني عندي الخضر كلها موجوده. وهنا من بعد ما درت الدجاجه دهنتها بشويه الزبده وغادي ندخلها الفران. هنا عندي اللوبيا من بعد ما تسلقات شويه الملحه، عندي هنايا زيت العود، شويه ديال الزبده، معدنوس، ثومه محكوكه، شويه الحامض المصير اللب ديالو، شويه الملحه، شويه الابزار، شويه ديال الكمون. صافي غندير هادشي على النار وغادي نصوطي هاد اللوبيا هادي، وبنفس هاد المقادير البنات بنفسهم غادي نصوطي بطاطا من بعد ما تسلق والجزر وحتى القرعه، يعني بنفس المقادير، الا داك الحامض المصير تقدروا ما ديروش، يعني انا كنفضل ندير داك الحامض اللي عنده اللب ديال الحامض يديروا، يعني بنفس المقادير. وغادي نخلي لكم المقادير في صندوق الوصف. وهنا كاضافه كنضيف الخل في الاخير، الخل ديال الحامض اولا الخل الابيض اللي عندكم، بنفس الطريقه كما قلت لكم غادي درتها للبطاطا وغادي نديرها حتى للقرعه وخيزو، يعني كيجيو لذاذين بهاد التوابل هادو، كيجيو ما تشبعوش منهم. وهذيك المريقه اللي طلقات ليا الدجاجه في داك ورق ديال الطبخ شديتها ودرتها في واحد الكاسرونه وخليتها طبخات مزيان حتى عقدت. وملي كنت دايره الدجاجه ديالتي في الفران دهنتها بها من الفوق، راه كتجي معلكه وكتجي ديك المرقه لذيذه ما تشبعوش منها. وهذا هو الشكل ديالها النهائي البنات. اسمحوا لي ما شاركتش معكم يعني كيفاش قدمت، يعني كنت مزروبه. هذا هو الشكل النهائي، نتوما كتفنوا في الحطه ديالتكم. المهم انا شاركت معكم يعني كنظن انني عطيتكم يعني جميع المكونات، وانتم بدوركم ما تبخلوش عليا بداك اللايك وبارطاج الفيديو. جزاكم الله كل خير، كنشكركم على حسن المتابعه الى وصلتوا حتى لهنا، وبسلام عليكم الى فيديو قادم بحول الله، الى اللقاء.